لا اقدر اني اغبنا والله اني فلا كان غبنت ان عتكه وكبهور يا ولد بنزل وادري اسمعني وادري ان الله جل وعلا من ترك شيء لله عوضه الله اجمل الله وادري اني ليش فكيته ولا خليته عند الموضوع قسم بالله يا رب اني عظيم من عندك اصليت على النبي وفيه مثلا عند الشيبان وعندنا وعندكم مدارج قدم السبت تلقى لحد انت فكيته من ذا الشيء ومن غاب انتهذي بكرة النهار ربي بيحطك في مثل ذا الموقف وبيفكك الرجل اي والله عرفت فانا اذا سويت ذا الشيء وانا قادر معناته انت في نفسه انت مثله نفس طبعه نفس اموره لكن ايش اللي يفرق الرجل عن الرجل او الشخص عن الشخص لا في مثل ذي المواقف خبر لكم رجالي يا طوال العمار ذبحوا ولده وزبنوه مع انه قادر اقدر اذبحه وانا قادر اقدر اغبنه مثل ما غبني قبل شوي السلام ولكني عتقوه ثم تجملوا معه ثم فكوه ثم حطوه ويا الدوله ويوم خلصوا قالوا سامحني مثل قصه العسيليه ذي شهرانيه هلا شوف اللي في الجنوب المره ذي عندك اللي سوى المره اللي ذبح مدري ولدها وزمانها هي ما تقدر ما هو بترى الجميل ولا الطيب ما هو مختصر على الرجاجيل بس النسوان يتجمل اكثر من الرجال لكن اللي بيعطيك علمه هي كان قدرت تقول ما ادري عيال الله لا يهينكم اذبحوا هذي قلت هذا عندي في البيت صدق ولا لا زبنته لكن زبنته وفكته وعطته الدوله وسامحته كل هذا الشيء اللي انا الواحد لو بيطرد كلام سويته. الناس اقول الواحد لو بيطرد كلام الناس والله اللي يروح من دوامته ما من وابن جدلان وابن جدلان شوي المثل لا يروح من غبن الناس بقى. من اطردها شوي سالكم بالله شوي راقب الناس ما تهمه ابن جدلان عشان فيها يقول من يحط انت اسمع ابن جدلان يقول من يحط اذنه على كل سماعه جاء فرقا ما بعدها تجمعي والله لو بتسمع كلام الناس انك ما تعيش فعلا والله ما تعيش طيب صلوا على النبي ابن زويب ولا مقطع كلامك يا طويل عمر السلامه يقول لو كل كلمه اللي اجتنا طردناها بعنا الثمينه بسعر ما يخرج الواحد يعافي يطمرها طمره حصان ايش تسمي ذي ايش تسمونها كلكم يا الربع ايش تسمون ذي خلنا نشوف في اختلافات في اللهجات ايش هذا ايش تسمون هذه تسمونها ايش ها قله عندكم ادري انا ما غير ايش ما ادري ذي ايش تسمونها وايش تراني بلهجتكم عشان اعرف هذه على الشيبان والله هاي ابو والله ذي قديمه والله صدق ما اعطي علم من عندي ما تدري شوف احنا نفس شوف اذا تكلم ولا تكلمنا الموديل الله نفس الموديل هذا لا ذي نفسها هي عندكم وعندنا وعند في كل بيت ايش تسمونها قصدك ها طاسه قصدك طاسه اسمها الطاسه صافي طاسه اللي طاسه هي صلاه ما هذوك انت من جد فارس تعجبني ايوه يا زريك تعجبني يا زريك